مساء النور. ربما كتشوفوا هذا الكلب، انا في الاول خفت منه صراحة قبل ما اصور، لكن صاحبه قال لي ما تخافي، وفعلا صورت كتير لكن ما طلعش لي في الفيديو، اكتفيت بهذا المقطع بس، وتحياتي لصاحب هذا الكلب. المهم الجو اليوم كان جميل في البحر، وحاولت وتعمدت اليوم امشي الى البحر علشان اشارك معاكم طلتي على البحر بعيدا عن المدينة وضوضاء المدينة. قلت اوديكم معايا الى البحر، امواج البحر والرمال بتاع المحيط الاطلسي. شوفوا كيف هي، والناس قليلة على فكرة اليوم، لان اكيد لانه فصل الخريف مازال قريب، فصل الربيع ان شاء الله وفصل الصيف، وإن شاء الله اللهم بلغنا رمضان. وعلى فكرة إنه جو رمضان، سبحان الله جو رمضان. المهم شوفوا كيف معايا الجو، هو ظاهر في الفيديو، الجو جميل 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 منعش، وحتى انتم كتعرفوا جو البحر كيف كيكون نظيف. صراحة استنشقت واحد الهواء نظيفة، وكنتمنى يعجبكم في فيديو. الى اللقاء.